لا تماثل. النشيد 79 بعد 300 من أضواء القرآن في حال التجربة من تأملات الأرض. أنا الأرض، يقيدني اسمي بجاذبيات، فأبتكر لغات التحرر، أحمل الطيوب للريح لتنم عن وجودي بك. يا من تفرد بالجمال والجلال، سقطت ورقة من شجرة جمالك فاستيقظ في روح النبات. كل الشجر يتجمل بالخضرة والإزهار، بعض الشجر يغري بالثمر. كل تفتحات النبات تعبير تقليدي، أحب تفتحاتي لأنها تحن لتمثل جمالك الأبدي، لكن ما تمثلته فصول التفتح ليس كمثل ورقتك الهابطة إلينا. فكيف تماثل شجرة الجمال الأم؟ وعن شجرة جلالك وقعت ثمرة فانتبه على سطح روح الإنسان، فتحمس للأوطان كثيرون، وظهر أبطال عديدون. أحب أبطالي الطامحين، لكن جلالك الموجد لا يماثلك.